عسلامة حبوباتي، إن شاء الله نهاركم أسعد الأيام يا ربي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم ما نجمتش ما نصورش البنات خاطر بالحق طقس محلاه على الاخر. المطر تصب كيما تشوفوا. برشا برشا بلايص صبت فيهم المطر. طقس محلاه على الاخر على الاخر، ما نجمتش ما نصور لكمش فيه. ان شاء الله يا ربي الغيث النافع، وإن شاء الله ربي يرحمنا الناس الكل يا ربي. اليوم ما عنديش برشا قضية، أما عندي درس صغار. كيما تشوفوا البنات هكا داخلة بعضها، داخلة ماسطة كيما نقولوا. من الليل عارفة روحي باش نجبدها، خليتها حسيلو كيما شفتوا ورقدت الصغار في الصال. لهنا حنين بنتي تقرا في الماضي ساعة كيما تشوفوا هكا فرحانة بالمطر، وهذا المطرية متاعها شيخة على الاخر. مش مستنسة تخرج في المطر. جايتها حاجة جديدة. حاسيلو مشت حنين تقرا، دخلت انا نظمت الدار متاع الصغار خاطر هي كيما شفتوها كان هي معناتها داخله بعضها على الاخر. كيما شفتوا نظمتها كل حاجه شدت بلاصتها. مازال لي كان الريدو كيما شفتوا حطيتها فوق السرير، مازلت ما ركبتهاش خاطر تنحت لي الوحده متاع الريدو. لهنا العشيه باش نمشي باش نبدا نطيب في فطوري. كيما شفتوا حطيت الدجاج في الماء، وحطيت معاه كرافس، وباش نحط معاهم ثوم ونخليهم نخليهم لين يغلوا معناتها. ومن بعد هاكم معايا تشوفون. لهنا باش نحط كيما تشوفوا باش نحط الثوم متاعي بعد ما هرسته، وباش نخليها كيما قلت لكم نخليها تغلي معناتها شوي. ومن بعديك باش نولي كيما تشوفوا لهنا سخن الماء معناتها وبدت هكا تغلى شوي. باش نحط الفلفل الاحمر متاعي، ولهنا باش نحط لفاح اللي هو راس الحانوت. وفي البلدان الاخرى يقولوا له 7 بهارات، يظهر لي هك حاجه كيف من هك. لهنا باش نحط مغرفه متاع طماطم كيما شفتوها نقصه شوي، ماهيش معبيه برشا. باش ما تجيكمش خاطره برشا معناتها الشوربه، خاطر هي بطبيعتها تخثير معناتها من بعد. كيما شفتوا لهنا حطيت الملح، وباش نزيدها الزيت متاعها ونخليها تطيب في عقل. كيما شفتوا غديكا هكا صبيت لها زيتها فوحتها. باش نحضر التشيشه معاكم كيما شفتوها. احنا نقولوا لها تشيشه خاطر فما شكون يقولوا لها شوربه، احنا نقولوا لها تشيشه اللي هي الفريك. فريك هكا يظهر لي فما شوربه فريك يقولوا لها حاجه كيف من هك. المفيد هذا التشيشه متاعي اللي هي شوربه فريك يظهر لي يقولوا لها هكا. نحط معاها عدس اللي هو المدشش هذاك، ونعمل لها شويه كركم ونعرجها شويه فوق الغاز معناتها نقليها بالشايح عرفتوا. هكاك تولي البنات تجي بنينه على الاخر. وتنجموا زاد تطيبوها راهو هكاكا من غير العدس لحد شي معناتها. اما انا نحبها هكاكا معناتها ماما تعمل فيها هكاكا تعجبني. كيما شفتوا لهنا غلت مشوار سمح، والدجاج متاعي طاب معناتها. باش نحط التشيشه متاعي ونخليها تطيب اللي هي شوربه الفريك. خاطر برشا يقولوا لها هكا شوربه فريك. كيما تشوفوا لهنا التشيشه متاعي طابت، الشوربه متاعي طابت. وباش نحط لها كان قرون متاع فلفل الجريد ونقص عليها البنات، وانتم ورايكم اللي ما يحبش ما يحطش. لهنا البنات باش نحضر معاكم بريك بالعظمه. كيما تشوفوا لهنا عندي تون، غاديكا عندي جبن مفتفت، جبن هكا موتزاريلا معناتها. موتزاريلا فتفتها
ولهنا زدتها التن وباش نزيدها كيما تشوفوا باش نزيدها المعدنوس. غاديكا زدتها المعدنوس متاعي وباش نخلطها الكل مع بعضها ومن بعديكا هاكم معاي. اذا كان البنات اللي ما تعرفوش البريك، اذا كان تحبوا نعمل لكم ريسات البريك اكتبوا لي تو نحضرها معاكم البريكه في الدار، معناتها الريسات متاع الورقه هذه. اذا كان تحبوا معناتها الريسات تو نحضرها معاكم في الدار البنات. كيما تشوفوا غاديكا باش نحط هاك الجبن متاعي والمعدنوس والتن ومن بعديكا باش نحط فيهم عظمه. البنات الغاز ما تبداش سخونه معناتها قويه برشا وما تبداش ضعيفه طول، خاطر اذا كان سخونه برشا باش تحرق لك كعبه البريك من برا والعظمه باش تبقى لك نيه من داخل. اذا كان نقصتوا في الغاز برشا البنات باش تطيب لك العظمه وباش تتعب بالك بالزيت من داخل. معناتها الغاز تبدا في الوسط، معناتها بين البنين نقولوا احنا. لا هي قوية ولا هي ضعيفة، هكاك تطيب لك البريكة تجيك طيارة على الاخر. كيما تشوفوا لهنا هكا نقلي في البريكة متاعي. ما نحكي لكمش على البنة البنات اللي تحب كيما قلت لكم ريسات البريكة تقول لي تو ان شاء الله نعملها معاكم، واللي معناتها ما جربتهاش حتى مرة هكايا تجرب وتقول لي، خاطر بالحق معناتها بنينة. انا ما عادش نعمل ما عادش نعمل في متاع البطاطا خاطر ما تعجبنيش للاسف. ولهنا حضرت فطوري هكا خاطر اليوم صايمة كيما شفتوا البنات. محلاها ريحة رمضان، محلاها كيف الواحد يقرب رمضان بالحق. حاجة ما تتوصفش. كيما تشوفوا لهنا الشيشة متاعي طابت، نودكم وما نشهيكم بنينة على الاخر البنات. قرينات الفلفل هذوكم زادوها بنة على بنة خاطر انا نحب الحار، جت بنينة على الاخر. كيما تشوفوا الشيشة محلاها على الاخر جت والبريكة متاعي تو تشوفوها معاي. ولهنا حضرت الرايب متاعي، ما نجمش في رمضان نشرب الرايب من غير الكليل، بالحق ما نجمش هكا، نحب ديما فيه كليل يعطيه بنة على بنة. لهنا كيما تشوفوا البنات هكا العظمة تجي معسلة ما تجيش رايبة طول، معناتها ما تجيش مشي طايبة ولا حكاية، عرفتوا تجي معسلة محلاها على الاخر. لهنا حضرت قهوتي وحضرت الزريقة متاعي اللي هي متاع دخول الربيع، وتوا ما بقالي باش نقولكم كين بسلامة.